هذاك خو، هذاك واش قال له؟ بصح واش قال؟ اسكت اسكت اسكت، خلينا نشوف. بصح فهمني برك واش قال له من بعد. يا كمل. حسرة، ياك اقرا من تحت، هاي كاينه، اقرا من تحت. les problèmes، ما فهمت لا من تحت لا من الفوق. شتو كان قريت؟ كان اليوم راك تفهم الفلام. وانت قريت تحبس قدك ما كاش، انت كنت تخرج مور التالي في l'école. وانت؟ انا كنت نخرج قبل التالي شويه، مش كيما انت ترى عليا انا. بصح انا نفهم شويه، انا كي شفت تصاور نفهم وين حاب يقول لهم رايحين. يا بركة، حبس قدك ما كاش. تتبقى تريسيتي، قراو قراو، ها شوف نتوما قاعدين في الانترنت والضو شاعل tout le temps، التلفزيون ما يطفاش. شوف. هاي صونات، نروح نحل الباب. انا ما نشوفش مليح عليلو، اقرا اقرا. ما تشوفش مليح ها حابس يا خي، مبلوكي يا اخي. تعقل فيها، جوز première، جوز première صوت. هاكا متقنبر راني نقرا. كتاب شحال جاي؟ عيلة خديجة. خديجة. الخير نجم. واش راكي؟ لاباس؟ ça va عليلو؟ مليح. الله يسلمك. الحمد لله. حليلو صاحبك هذاك plombier. اه. قول له يجينا، عندنا fuite في الدار. ما كاش مشكل كاع خديجة، يا حي ياك انا ندبر راسي. على بالي. إيه. حليلو واش راك تقرا؟ ورقة تريسيتي؟ ايه، ورقة تريسيتي. جات غالية واقيل. حليلو هكا الناس يقراو هكا. لا لا، انا كنت انا راني عيان شوية، لا بصح بالمقلوب نقراها، انا ورقة بيضاء نقراها بسرعة. شوف حليلو نقول لك حاجة، c'est vraiment vraiment grave، تعرفش تقرا ورقة تريسيتي ما تعرفش تقراها. يا دينا. حليلو او جاي وقت لازم ال parkingueur يكون قاري باش يخدم. يا وديتي. شوف نقول لك حاجة حليلو، غير روح جري على روحك وشوف كيفاش تبدا تقرا، parce que vraiment c'est grave. Bon انا نروح وما تنساش واش قلت لك، تبقى على خير خويا عليلو. حبيت واحد يفهمها بلي انا ماشي خوها، هذا ما كان واحد يجي يقول انا ماشي خوها. انا تضحك علاه؟ جاتك على قلبك. ريحة الحريق، رايحة المرايا تبرق تبرق. اكتب message. راك تخمم واش راني نخمم؟ ياسمين. يا ربي ما تجيش. يا ربي ما تجيش. يا ربي. يا ربي ما تجيش ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله انيساتي. انت ما تهدرش. سلام انيسة. عليكم السلام. Bon شوف، تحسب حتى 3 كاع تغلقوا طبلياتكم. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Viva l'Algérie. Bon اليوم استنى نجيب لك طبشة من عند انيساتي غنية. لا لا ممنوع. نسيتي نمسح لك الطابلو ونروحو. كشوف فيه مكتوب اي ممنوع تسارة. اليوم موضوعنا هو الإملاء. ديري ما نحبهاش. هيا بداو. ذهب مصطفى. لك تغطي، لك تغطي. اي إلى المدرسة. مصطفى كبر ولا شيخ وخلاص، هذاك بكري تاع مصطفى استاذ. ومن ليلى غير ما كان لها انيساتي، خاطر عباك ليلى تزوجت وباش تزوجت جارهم خالد. اي على خير استاذه. يا ربي وجه الشيخ، يا ربي وجه. يا ربي وما تجيش، يا ربي وما تجي. على تجي يا ربي وجه. سلام يا أطفال. سلام. اليوم راح نقراو دراسة الوسط. دراسة الوسط، دراسة ال gauche، ال droite، ما كاينش مشكل كاع أستاذ، أنا هنا رامي راسي. عليلو زيد كلمة، جيب بابك. نجيب بابا، نجيب يما، نجيبو pâtisserie، نجو نخطبو normal. وشنو؟ والو. اليوم رايحين نقراو على الجهاز. جهاز مراسلكم غير ممكن حاليا. دردن دردن. جهاز تنفسي للسلحفاة. الله يبارك. على بالكم باللي جهاز تنفسي للسلحفاة ماشي كامل كيف كيف مع جهاز تنفسي للانسان. شتي كيفاه؟ La prochaine fois كي تجي تحي لي كيتمان. تحب لنا صوالحنا تما، فاهم؟ هضرنا على السلحفاة. اه. هضرنا، واش تعرف على السلحفاة؟ كيف سلحفاة؟ تورتيلينجو. دوناتيلو، رافائيل، ليوناردو ومايكل انجيلو. هذو كاع رسامين هذا. رسامين. دقيقة دقيقة. Allô، oui maman، أني عند tata. صح أني جاية. D'accord، صح. يا ربي ما تجيش. يا ربي ما تجيش. يسبوتك هكا، ديسبوتك هكا، ما تجيش. يسبوتك هكا. Bonjour les enfants. Serrez les pieds, serrez. Bonjour madame، زيدي monsieur. Stop, tais-toi. Taisez-vous tous les deux. La leçon d'aujourd'hui va être la décomposition du mot anticonstitutionnellement en syllabes. Alilou, répète-le s'il te plaît. Anticonstitutionnellement. Serrez les pieds, serrez. Non, c'est pas ça. Tais-toi. Et toi, Sid Ahmed? Toi? Oui, toi. Passe au tableau à écrire tout de suite. Tais-toi, toi. Silence. Fais vite. Anticonstitutionnellement. Vite. Écris. Tais-toi. Fais vite, écris. Écris, j'ai dit. Toi, si, c'est pour, c'est pour, c'est le, c'est pour, ton, madame, si. Va t'asseoir. Tu Va costes t'asseoir. moi. Va, tout de suite. Tu costes moi. Tout de suite. Alilou, passe l'écrire, s'il te plaît. Vite, et que ça saute. Vite. Donne-moi le feutre. Toi? Oui, toi. Qui alors? Moi? Donne-moi le feutre. Kambompo? Le feutre. C'est quoi? Avec quoi t'as écrit au tableau? C'est bon. Tiens, Alilou, écris anticonstitutionnellement. Oh. À gauche. À gauche. Très bien. Encore un peu, encore. Très bien. Encore un peu. Sur les faits. Tais-toi. Alhamdoulilah, son nez, classe. Efface le tableau. Hein? Efface le tableau, j'ai dit. Il était quand tu places. Eh. Non, tu vas effacer le tableau. Ah, eh, Bon, à demain les enfants. Au revoir. قلت لك والله ما فهمتها. صح على بالكم هما قباح fort وراسهم خشين fort، لو كان يقعدوا هكا راني sûre بلي حوزوهم هما. C'est vrai, ils sont nuls à un point inexplicable. Ils ne savent même pas épeler le mot anticonstitutionnellement. Mais c'est facile quand même. وزيد بزاف بزاف قباح. Alors لا عليلو شحال مشوش. Bon سيد احمد تاني مشوشه. عندكم حاجه؟ هادو ما فيهمش l'espoir. C'est bon، الحابس يقعد حابس. لقيتها انا، على بالي واش ندير معاها. اني ميموريا. شو قالت لي؟ قالت لك معها شوينغوم. سيد احمد، كيفاش يقولوا انا ماشي خوك؟ سقسيها قدامك. هذا قاعد تحليت العين.